عليكم les fans ديال يوميات زليخه، نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن ظروف واحسن صحة ان شاء الله. اهم حاجة هي الصحة ديالكم. جبت لكم اليوم الكواليس اللي كيوقعوا من وراء المسلسلات التلفزيونية اللي كيبينوا لينا واحد المسلسل زويون وفيه واحد الديكور من بيوت الناس، من la cuisine، من داكشي خلال التصوير. غادي ندخلكم اليوم في واحد الاجواء ديال التصوير، ديال الكواليس ديال التصوير ديال الباكستانيه، كيفاش كيصوروا الفيديوهات. المهم اليوم لبست لكم اللباس الباكستاني هانتوما يا لاله، باش ندخلكم تعيشوا في هذوك الاجواء ديال باكستان. والمهم هذوك المسلسلات ديال الاسيويين كيفاش كيتصوروا، كيفاش كيخدموا عليهم بواحد التعب، واحد عندهم تبارك الله واحد الصبر، واحد الصبر ما نقول لكمش كيفاش داير هو، وكيفاش من المنتجين، من المخرجين، من الممثلين، يعني كل شيء، كيفاش كيصوروا، كيفاش يعني اللحظات كاملين واللقطات غنخليكم تشاهدوهم في هاد السلام عليكم les fans ديال يوميات زليخه، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة، ولقاكم هذا الفيديو تماما بالصحة العافية ان شاء الله. كما كتشاهدوا اليوم غادي نوري لكم واحد المشهد ديال التصوير ديال المسلسلات الباكستانيه، كيفاش كيصوروا هنايا والاجواء ديالهم. هانتوما غادي تشاهدوا جميع اللحظات واللقطات، بقاو معايا حتى الاخير. اغلبية كيشوفوا المسلسلات في التلفزيون وما كيعرفوش الكواليس اللي كاينه ورا هذاك المسلسل. المهم سيدنا غادي نوري لكم كاع اللقطات، تعودوا تشوفوا المسلسلات كيفاش كيتصوروا في باكستان وكيفاش المسلسلات كاملين، الكواليس اللي من موراهم على التلفزيون. اليوم جبت لكم تجربة مختلفة تماما. اليوم غادي ندير لكم معايا في واحد الرحلة الشاقية وراء الكواليس ديال التصوير، واحد السلسلة باكستانية رائعة من أول نهار في التصوير حتى لآخر المشاهدة. كان عمل متصل وكان كاينين لحظات ديال الضحك، التعب، التركيز، وحتى لحظات مؤثرة. وهذا الشيء كامل باش نقدموا لكم العمل يفرحكم ويلمس قلوبكم. الفريق كامل تبارك الله، والمخرجين والكاميرا والتقنيين وحتى الممثلين، كل واحد دار مجهود كبير خلال يخلي البصمة ديالو خاصة في الجمالية المسلسل وماشي غير هاد الفيديوهات، راه جميع الحلقات ديال المسلسلات موجودين دابا على القناة، او يمكن لكم تشوفوهم في اي وقت. فقط على بلدي ليس فهاد الفيديوهات غادي تحسوا كأنكم كنتوا معنا وسط الموقع التصوير، كتعيشوا لحظات التصوير والكواليس والإبداع ديال هاد المسلسل، شحال ديال التعب عليه. وخلالكم معايا ما تمشيوش فين، بقاو تشوفوا اللقطات، اي لقطة جبتها لكم باش تشوفوا. بغيتكم تسجلوا هاد اللحظات تبقى ليكم. عرفتي هادشي كله سجلته في الدماغ ديالي، بغيتكم نتوما تعرفوا شحال ديال التعب مورا هاد الكواليس ديال المسلسل. وخلال داكشي كلشي سبحان الله العظيم فرحان وتيدير الخدمة ديالو على اكمل الوجه، كما كتشاهدوا من مخرجين، ممثلين، المصورين، هاد اللحظات كاملة وهاد الإبداع كله تيخلي الإنسان تكون عنده واحد الطاقة إيجابية صراحة في هاد المسلسل، وهذيك الطاقة الجميلة والروح. كلهم حطوها في هذا المسلسل. وما تمشيوش فين، وبقاو مع الحلقات يعني ديال المسلسلات كيفاش كيصوروا. ها نتوما بقاو معايا حتى لاخر الفيديو.